الاوليين اللي من الاول قالوا لا ما في معروف بيننا، ما هو معروف. عندنا قبر من البيت يقول قبر ابو هريره موجود الان، حتى انا سويت عليه حوض كذا. سمعت لا يقولوا اهلي انا جنبه، هو قبره هنا، اهلي هنا جنبي انا هنا قبر حمد. كانت تقول عليهم حوض كذا حتى ما كملت الحوض على اساس ما حد يقول هذا، لانها كانت القبور صراحه. شيخنا ايش نسبكم؟ نسب احنا؟ ايوه لكم. احنا نرجع من الاشراف. نسبنا احنا اسمنا طال عمرك آل عبيد، آل شبرين. ايوه آل شبرين، اصلنا احنا اسم آل شبرين. ايوه احنا اصلنا انا. ايوه انا واسرتي جاي من مكه، من الاشراف. الله. نعم من الاشراف. ها سمعت نعم. وتمدات الخلافات الاسلاميه حصل عندها بين الخلافات هكذا اخترجوا حتى اصحاب القبور شالوا من القبور، اخترجوا الصحابه. سمعت لا ما هم صحابه، اخترجوا العباسيين يخترجوا الامويين، الامويين العباسيين، حتى من القبر يخترجوا. موت لا يخرجوا حريق. شيخنا الاشراف من اولاد سيدنا الحسن والحسين. نعم هذا هم هذا الثابت. نعم هذا الثابت. نعم الثابت انهم من اولاد الحسن والحسين رضي الله عنهم. وهكذا شيخنا هل الف احد تاريخ قريه ابي هريره فقط؟ ابو هريره قريب، ابو هريره قريه قديمه الى ما لا نهايه. شوف القرى كلها ما جت الا بعد قريه ابو هريره. ايوه القرى ما جت الا بعد قريه ابو هريره. يعني ما ألف طريقة هذا ولا قرية أبي هريرة فقط. ما في أحد ألف شيء. الله. يعني ما في أحد ألف شيء نهائيا. ليش؟ الأمية عندك هنا. أيوه. أمية ما في ناس متعلمين. أيوه. ما في. أنا لو أوريك كتابة أبوي الله يرحمه في ورقة ويسوي الخطبة يقرأها، خط قديم يا يعني ما في ناس ناشئين يسافرون أهل ثقافات، أهل علم، باحثين علم، متفرغين. ما في. الناس ساكنين على حالهم وحلالهم فقط. الفقر جوع. ناس يدوب قوت أرضنا هنا أرض ما هي أرض يعني ولا كد وعمل. كان هناك مسجد باسم أبي هريرة موجود، أحد مسجد ومدرسة. مسجد موجود. المسجد كان في مسجد هناك، كان على قبر أبو هريرة. كان هناك مسجد على قبر أبو هريرة. طبعا أنا مع مسجد يبنى على القبر صراحة، لكن أنا عندما شفت أعلام المسجد أيوة. ما كان القبر جوة المسجد، كان القبر برا. أيوة. والمسجد قدام. نعم. وكان المسجد هناك. طبعا جو المشايخ الحاليين زحوا المسجد، هدوا المسجد. أيوة. هدموه. ليش؟ قالوا حتى الناس لا يدعون بالإلحاد والكفر وديك شيخنا في القرية أحد معمر، شيخ موجود معمر يمكن لقي يعني نلقي به مثل. والله اللي في القرية الآن ما في. معنا واحد عمره حول 90 سنة ومريض في جدة مسكين ولا ناسك. نعم ما عاد يقدر يجي. الله يسلمك حبيبي. جزاكم الله خير. الله يحفظك. يا ربي يحفظك ويحميك يا حبيبي. الله العظيم. وربي يسلمك. أنا قد جاني